السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوزوكي جراند فيتارا موديل 2006. بلد التصنيع أو البلد المنتج اليابان. النوع سيارة اس يو في صغيرة، وحجمها يعني متوسط، أو فئات الاس يو في الصغيرة زي الرافور جاية تنافس مثلا، أو الأوتلاندر في المتسوبيشي أو التوسان. بعدين في ناس شايفهم كتار بيشتروا التوسان، وفي خيارات أفضل من التوسان. دي من الخيارات نظرتي لها الشخصية أفضل من التوسان وأقوى من التوسان سوزوكي الفيتارا، سواء كان الموديل الجديد أو القديم. عدد الأبواب في منها 5 أبواب، دي الكبيرة، وفي منها 3 أبواب، دي الفئة أنا أكتر حاجة بفضلها لأنه صغيرة في الحجم، في السرعة كويسة، في الأداء بتاعها ده قوية، الماكينة بتاعتها قوية. الوزن بتاع 1325 كيلو جرام، طبعا دي لل3 أبواب. أما ال5 أبواب 1640. المحرك بتاع العربية 4 سلندر سعة 1600. بس في منها فئات قديمة 3 لتر 6 اسطوانات، وفي 2 لتر كده. الدفع طبعا رباعي. آه جيروبوكس العربية بيتكون، أو صندوق الجير بيتكون من 5 تعاشيك أو 5 غيار، أو بيجي أوتوماتيك 4. قوة المحرك 8 حصان، 98 حصان، يعني 100 حصان إلا 2. عزم الدوران 145 نيوتن متر. الوقود بتاعه طبعا بيجي بنزين، وفي كل 1 لتر بتقطع لك مسافة 13.9 كيلو متر. السرعة من 0 ل 100 خلال 15 ثانية في الفئة الكبيرة أو 5 أبواب، و14 ثانية في الفئة الصغيرة 3 أبواب. السرعة القصوى في الفئة الكبيرة طبعا بتجي أعلى على ما أظن 160 كيلو. أما في فئة ال3 أبواب بتجي حوالي 155 كيلو متر في الساعة. في محركات تانية كتيرة زي 2 لتر و2 وشوية أو 3 وشوية. عربية زي ما قلت جاية تنافس التوسان والرافور، وأقوى منه قد تكون بالفعل. مشكلتها إنها في الإسبير ما عندها إسبير متوفر هنا في البلد بكمية أو بكثرة، فده عمل عائق طبعا. بس يعني إذا عندك قروش ممكن تشتريها، خيارات أفضل من التوسان أو أفضل من الكوري السنتافيا بكثير.